السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنشكركم دائما، كنشكركم على المتابعه، كنشكر المداخلة ديال القناه. انا جيت نصور لكم الكورنيش اللي دار في الرباط عفوا. هذا هو الكورنيش اللي دار ما شاء الله، يعني ما كانش بحال هكا، كان شحال هادي كان هاد البلاصة مكرفصه في الحقيقة. كما كتشوفوا معايا دابا هاد ال gazon راه عاد داروه، كانش بحال هكا. كما كتشوفوا هاد الشجار وهاد الشجر عاد صايب ما شاء الله، راه باقي الاشغال باقا خدامين هنايا. حتى الناس اللي كانوا يجلسوا هنا دابا يجلسوا مرتاحين، خص غير يصايبوا لهم الكراسة، يعني غير يصايبوا الكراسة هنا، علاش لا. وكنشكر كل ما متبعني في القناة، وكنشكر داخل الوطن وخارج الوطن، يعني ما شاء الله، يعني الله يزيد ويبارك. كنشكر الناس اللي اشتغلوا في هذا اللي كيشتغلوا في هذا الميدان هذا حتى هو، كنشكرهم على هذا المجهود وعلى هذا الشيء، يعني هادشي هاد الخدمة اللي دارت وهاد هادشي تقاد زوين ولا بزاف. هاد البلاصة هاد الكورنيش ديال الرباط وهاد المارينا اللي دارت حتى هي راه ما كانش، كدير واحد الفيديو من قبل، شوف كي ولات ما شاء الله، ولات غزاله حتى هي. وكنشكركم على المتابعة، وكنشكر كل ما كيخلي لي commentaire، واي حاجة خليها في ال commentaire وانا غادي نجاوبكم، وشكرا لكم بزاف.